السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم، موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن فيزا لغير الهجرة. هل تؤثر على فيزا الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية والعكس؟ إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، وفي حالة أنه استفدتم من البرنامج فلا بأس أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل يطرح مهم من طرف المقدمين على فيزا الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بكل أنواعها، سواء فيزا الهجرة أو فيزا لغير الهجرة. وسبق لنا أنه وضحنا عبر القناة المعلومة المهمة التي تتعلق بفيزا الدخول أو تأشيرات الدخول إلى أمريكا، والتي تخول للحاصل عليها الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بصفة أو بشكل قانوني. بالطبع وضحنا بأنه أنواع الفيزا هي مختلفة، وكذلك أسماؤها هي مختلفة. وللتأكيد هناك أنواع من فيزا الدخول إلى أمريكا لا تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة وعليه العودة إلى بلده الأم، وهذا قانونه واضح وصارم. وهذا النوع من هذه الفيزا يقدم طلبها خارج الولايات المتحدة لدى السفارات الأمريكية عبر الموقع الذي نذيع فيه الطلب، وهذا عبر أونلاين أي عبر الإنترنت. كل نوع من فيزا الدخول الذي تقدم خارج أمريكا متطلباتها يعني في شكل، وصاحب الطلب المعني بالطلب أي بطلب هذه الفيزا هو خارج أمريكا، ويجب أن تتوفر فيه الشروط والمؤهلات مكتملة إذا أراد الحصول عليها. وهناك رسوم تؤدى على هذه الفيزا، وهناك وثائق تطلب من المعني بطلبه أي بملفه، وكذلك هناك وثائق سوف تطلب من المعني بالأمر يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية، إلى غير ذلك من الإجراءات المتبعة لأجل الوصول إلى الهدف، وهو الحصول على فيزا الدخول إلى أمريكا. وهذا النوع سوف نسميه بفيزا لغير الهجرة، ولا تخول بالطبع للحاصل عليها الإقامة الدائمة بأمريكا، لهذا سميت بفيزا لغير الهجرة، وهذا للتأكيد وللمعلومة. ننتقل إلى النوع الثاني من فيزا، ويسمى بفيزا هجرة إلى الولايات المتحدة. هذا كذلك سوف نجد أنواعه تختلف، أي أن أنواع هذه التأشيرات يعني لديها أسماء مختلفة، ويقدم الملف داخل أمريكا، وكذلك الملف بالطبع يدرس لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة، أي أن الطلب يمر من إجراءات وإجراءات لدى دوائر الهجرة إلى أن تتم دراسة الملف بشكل نهائي، وتتم يعني تصفيته ومعالجته. وهذا يخول للمهاجر الذي هو مقيم بأمريكا إذا أراد مثلا أن يقوم بلم شمل العائلة أو لم شمل زوجته أبنائه إلى غير ذلك. وكذلك هذا النوع من الفيزا يتطلب مؤهلات وشروط لازم أن تتوفر أو يتوفر عليها المهاجر الذي هو مقيم بشكل قانوني، سواء لديه الجرين كارد أو الجنسية الأمريكية. فإن توفرت الظروف المواسية والمؤهلات المطلوبة في الشخص المعني بتقديم الطلب لدى دوائر الهجرة داخل أمريكا، فإن شاء الله الأمور تمر مرور الكرام بخير وسلام. وعندما يتم معالجة ودراسة الملف بشكل نهائي لدى دوائر الهجرة، تأتي مرحلة فاصلة، وهي إرسال الملف من الولايات المتحدة الأمريكية إلى السفارة الأمريكية. وبالطبع لازم أن نجد هذا الملف قد اكتمل وهو مقبول داخل أمريكا. وهنا بالطبع
عندما يرسل إلى السفارة الأمريكية هذا لأجل أن يسمم الشخص المعني بطلبه الذي قدم له بأمريكا لأجل الحصول على هذا النوع من الفيزا، والتي تعنى بفيزا الهجرة. ولماذا سميت بهذا الاسم؟ لأن المتحصل عليها يخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يقيم إقامة دائمة بأمريكا، وهذا مرتبط بالمهاجر الذي دخل عن طريق هذه الفيزا القانونية لكي يتحصل على الجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء والسوشيال، وهذا سوف نجده بالطبع ونسميه بالمهاجر المقيم القانوني الذي سوف يتحصل على الجرين كارد، ومن بعد ممكن أنه يتحصل على الجنسية الأمريكية، ولهذا سميت بفيزا الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهذا للتأكيد وللمعلومة. أنتقل بكم إلى نقطة مهمة يطرح فيها التساؤل عن أنواع فيزا للهجرة وأنواع فيزا لغير الهجرة. إذن هنا بالنسبة للفيزا لغير الهجرة فهناك مجموعة وأنواع أسماؤها مختلفة، وسوف أذكر لكم فقط من ضمنها فيزا زيارة، وهي فيزا مشهورة بالطبع ويتحصل عليها العديد من الإخوة والأخوات الذين يقومون بالدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، مثلا زيارة لأبنائهم أو للنزهة إلى غير ذلك بأمريكا. وكذلك هناك فيزا سياحة وفيزا دراسة وفيزا علاج إلى غير ذلك، واللائحة هي طويلة، أنا ذكرت لكم البعض منها. وهذه الفيز لغير الهجرة لا تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة بأمريكا إلا في حالات استثنائية ممكن الاشتغال عليها من الطرف الذي هو تحصل على هذه الفيزا بالطبع داخل أمريكا، وهذا لازم أن نشتغل عليه عن طريق محامي هجرة لتسوية هذه الفيزا إلى فيزا ممكن أننا نستفيد من الإقامة أو نغير وضعنا من إقامة مؤقتة إلى إقامة دائمة بالولايات المتحدة. ننتقل إلى أنواع فيزا الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. كذلك هناك أنواع مختلفة سوف أذكر لكم من ضمنها فيزا لم شمل العائلي، بالطبع هناك الزوجة، الأبناء، الوالدين، الإخوة. وكذلك هناك فيزا اللوتري الأمريكي أي القرعة العشوائية الأمريكية، وهناك فيز أخرى واللائحة طويلة بالطبع. هذه الفيز عندما يتحصل المتحصل عليها يوم الموعد والمقابلة بالطبع عندما يدخل بهذه الفيزا أي فيزا هجرة سوف يخول له قانون الهجرة الأمريكي المكوث الدائم أي إقامة دائمة، وبالطبع تخول لنا إن شاء الله ممكن الحصول على الجنسية الأمريكية ما بعد 5 سنوات ما بعد الإقامة إن شاء الله. وسوف أوضح لكم نقاط مهمة والتي تدخل في صلب البرنامج، وهي المهمة. هل فيزا لغير الهجرة تؤثر على الحصول على فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة؟ والعكس، هل فيزا الهجرة تؤثر على الحصول على فيزا لغير الهجرة للدخول إلى الولايات المتحدة؟ وهذه النقاط لازم الالتفات لها والانتباه لها، لأنه كل منكم لديه وضعه الخاص، منكم من هو مقدم على فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة لأجل الإقامة الدائمة، ومنكم من هو مقدم خارج الولايات المتحدة على فيزا لغير الهجرة، لكي لا نخلط الأوراق وبالطبع لكي نقوم بتقديم طلبنا بدون خوف أو قلق إلى غير ذلك، لأنني توصلت بالعديد من الأسئلة تتعلق بهذه النقاط التي سوف أوضحها لكم لكي تذيعوا طلبكم إن شاء الله بأريحية بدون مشكل وتتحصلوا على الفيزا وتدخلوا بسلام إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن للتوضيح، هل تؤثر فيزا لغير الهجرة على معاملة لم الشمل التي قمنا بتقديمها بالولايات المتحدة؟ هنا بالجواب الواضح، فيزا لغير الهجرة والتي وضحناها لكم والتي تشمل سياحة زيارة والتي تقدم خارج الولايات المتحدة لا تؤثر بتاتا على معاملة لم الشمل التي قدمناها بالولايات المتحدة الأمريكية.
وسوف ننتقل إلى العكس. أما فيزا الهجرة التي قدمناها بالولايات المتحدة الأمريكية فهي تؤثر على فيزا لغير الهجرة، أي أننا عندما سوف نجد أنفسنا مقدمون مثلا أو قدم لنا أهلنا بالولايات المتحدة والملف وساري المفعول لدى دوائر الهجرة وأردنا أن نقدم على فيزا سياحة، هنا سوف أوضح لكم في حالة التقديم على فيزا لغير الهجرة، مثلا فيزا سياحة داخل يعني بلدكم الأم وملفكم مقدم بالولايات المتحدة الأمريكية، بالطبع سوف تتضح يوم الموعد والمقابلة لدى القنصل بأنه لديكم معاملة مقدمة كفيزا هجرة بالولايات المتحدة، سواء من الأهل سواء من الزوجة إلى غير ذلك. بالطبع هنا سوف ترفض لكم الفيزا بدون نقاش. وفي حالة قدمنا على معاملة فيزا هجرة بأمريكا وسبق لنا أنه قدمنا عليها سابقا، مثلا دخلنا بها إلى أمريكا أو مثلا رفضت، فلا تؤثر بتاتا على تقديم الطلب والذي يتعلق بفيزا لغير الهجرة إلى الولايات المتحدة، سواء زيارة، سياحة، دراسة، علاج إلى غير ذلك، واللائحة طويلة. إذن هنا وضحنا لكم بأنه فيزا لغير الهجرة لا تؤثر على المعاملة التي قدمناها كلام شمل بالولايات المتحدة، وممكن الحصول عليها بدون مشكل، والعكس. أما في حالة فيزا الهجرة فهذه الفيزا بالطبع تؤثر على فيزا لغير الهجرة إذا أردنا أن نقدم عليها مثلا سياحة، دراسة إلى غير ذلك، فلا يمكننا الحصول على الفيزا بالطبع، لأنه لدينا معاملة مقدمة بالولايات المتحدة الأمريكية وهي تتعلق بفيزا هجرة. أتمنى أن تكون جميع النقاط واضحة، وفي حالة أنه لديكم تساؤل يتعلق ببرنامج اليوم فمرحبا بكم جميعا، وكذلك في حالة أنه لديكم أسئلة فممكن أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما برلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا عبر القناة، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.